Vlog ديالنا ديال الناظور الدراري. شوفوا اجواء زوينة هنا في مدينة الناظور الدراري. شوفوا الاجواء يعني عند الدراري، تبارك الله، الدنيا هنا كي دايره، واو القهوة هنايا زوينه، داكشي واعر. كما كتشوفوا معايا الخوت، هادو من احسن القهاوي، les cafés اللي كاينين في مدينة الناظور. كاينين des cafés واعرين و des restaurants واعرين. لو بغيت تاكل السوشي كاين ديال l'artiste، كاينين بزاف الاكل التقليدي اللي بغيتي، والدنيا زوينة وجاو في واحد ال view واعر بزاف الدراري. كما كتشوفوا معايا دي دولار واعرة حتى هي، فينيزيا ايس غنية على التعريف، شي حاجة ما يمكنش الدراري. انا الدري زوين، الدري بوسين، جينا واحد القهوة سميتها l'artiste في الناظور. انا بلا مشات الصف، والله يشدد مشات الصف وحق الله، ما فهمت والو انا. حنا شدينا معاهم الصف الخوت، من دخلنا راه لقيت اكتظاظ ديال الناس وبلاصتك ما تلقاش فين تجلس، شي حاجة بزاف. زوين الدري بوكسي، عرفتي هاد البلاصة اللي في الناظور، يا سلام، عرفت شنو هو؟ فيها شي بلايص، شي قهاوي واعرين هنا في الناظور، والله حتى شي restaurant.